بلا يتلاح في القناه امك وراه صلختهم. غا بلا تحبس التصوير، واش غندير لهم؟ هم ضربهم ضربهم. مازال ما متيقش بانه العزاوي فاش كيتعصب كيبقى يدير بحال هاد الحوايج اللي غتشوفوا في هاد الفيديو. كيف ما كنعرفوا بانه العزاوي دائما كيبان ضاحك وناشط في الفيديوهات، ومن المستحيل انك تلقاه مقلق شي نهار، ولكن فاش كيتعصب وكتوصل به للعظم راه يقدر يدير شي حوايج اللي خطيرة واللي تقدر توصل حتى لتخسار الهضره، وهادشي هو اللي غادي نتعرفوا عليه في هاد الفيديو. ولكن قبل ما نبداو، ما تنساش دير معاك واحد like واشتراك للقناة الا كنت كيعجبك بحال هاد المحتوى، واهم حاجة في هادشي كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون انت هو الاول. وخلينا نبداو. كيف ما كنعرفوا بانه العزاوي يوتيوبر اللي كتلقاه ديما ضاحك وناشط في الفيديوهات، هادشي علاش الا لقيته معصب فعرف بانه واقع عليه شي حاجة اللي ماشي عاديه. ونفس هاد القضية كتطبق على هاد الفيديو، بحيث انه كاع الشباب ديال عائلة العزاوي تجمعوا كاملين واتفقوا باش يديروا ليه مقلب، وكانت هذه هي اول مرة اللي بان فيها العزاوي معصب بهذه الطريقه. واش جيتي ليه بغيت؟ واش تمريض؟ واش مخلخل في دماغك اصاحبي؟ تعصبت اصاحبي، انت خصها اش غندير وكيعصبك اصاحبي. لعب لعب ناقص منه كاع اللي عندها دون الهز صافي. انا ولد. ما تهرسناش. اسكت وغير سكت هشام، غير سكت. انت اللي تكون جبتي الصداع، لعبوا ودابا راه الصغرات الحبسة ديال راه زبالة الفلوس باش مقيومه، ومشكل هاد يقول لك راه ساويه ما عرفتش شحال، يا راه دايرها 6000 درهم في المرجع، يقول لك ساويه مليون. باش نلعب معاك اصاحبي، ما عرفت اليوم اش. صافي، سس سس سس، طفي داك السمار، طفي طفي داك الحبس. ولكن في الوسط ديال هادشي العزاوي ما عقلش حتى على خو مارسو، عطاه واحد القمعه 5 5. نسيبي نسيبي ونسيبك. واخا ندخل عافاك. نسيبك نسيبك ونسيبك نسيبك. انا مجوج اختك، ما مجوجكش. كيف ما شفتوا، العزاوي فاش تيتعصب راه ما تيعقل على حتى واحد، حيت هو ما عمرو غادي ياديك، ولكن الا بديتيه فراه غتمشي فيها. وهادشي هو اللي غادي يوقع مع هشام وهذا الدري من العائلة اللي ما عرفش سميتو، بحيث انهم اتفقوا باش يخربوا السيارة ديال العزاوي بالاوراق الملونه. ومع انتم عارفين بانه العزاوي عنده اعدى حاجة وهي انه تقيس ليه الممتلكات ديالو، وفاش شاف هذا المنظر شبعهم عصا. وني ديال بصح اخوتي وسلختهم. ودابا عرفتوا شنو غديروا؟ دابا ملي كليتو العصا، اذا نتوما اللي غادي تجمعوا هاد الروينه هادي. غنجيبو واحد شبعانه. ما شغليش انايا، ما شغليش، ما غاديش نكمل انايا. نتوما اللي غادي تحيدوا هاد الشيء كامل، يلا، ولا غتاكلوا عصا عاوتاني. لا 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 لا. ولكن هادشي ما كيسوى والو قدام هادشي اللي دار العزاوي، بحيث انه واحد خونا مشى وحط هاد الفيديو اللي كاتب عليه اودي كتجي غير في الدراوش، بعجاله اللي بغى هاد الفيديو يدوز لل privé، والعزاوي كان هذا هو الرد ديالو. ومن الاخر اخويا انت ولد طوينه. من خلال الصوت انا تيبان لي العزاوي هو اللي كان كيهضر، والله اعلم. وحتى لهنا غادي يكون سالا الفيديو ديالنا، وتتهلاو ونتلاقاو في حلقة جديده.